السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم غاكونور تي في. أجي تتعلم الفرنسية. درس اليوم le présent de l'indicatif des verbes du deuxième groupe. شفنا في الفيديو السابق les verbes du premier groupe. دائما كنصحكم انكم ترجعوا الفيديوهات، من الاحسن انكم ترجعوا من الاول باش تكون لاباز عندكم مزيانه. اذا من الاول باش تفهموا مزيان. اذا عندنا لو بريزون دي فيرب دو دوزيام جروب، اذا كنطبقوا عليهم تقريبا نفس القواعد. الفرق اللي كاين هو في لا تيرمينازون. اذا نفس القواعد نفس القاعده. شنو كيبقى لنا الفرق في لا تيرمينازون؟ لان شفنا البروميير جروب عنده لا تيرمينازون ديالو هي او اس او ان اس او زد او ان تي. دابا الفيرب ديال الدوزيام جروب غادي يبقى غادي تبدلوا هاد لي تيرمينيزون ديال البريزون ديال البروميير جروب، غادي تبدلوا لاننا تحولنا لمجموعه اخرى الدوزيام جروب. دونك حتى لا تيرمينيزون اوتوماتيكمون il va changer. On part d'un exemple ou bien d'un verbe. On a le verbe finir. Donc finir, c'est un verbe du deuxième groupe et se termine par ER. Donc c'est un verbe qui se termine par ER, par IR. Donc c'est un verbe du deuxième groupe. نعرفوا علاش، لأن شرحنا من قبل في الفيديو ديال لي جروب فوقاش كنعرفوا اللي عنده IR ديال الدوزيام جروب وفوقاش كنعرفوا ملي كيكون في التروازيام جروب. إذا finir c'est un verbe du deuxième groupe. إذا القاعدة كما شفنا مع البروميير جروب. Donc nous allons l'appliquer sur les verbes du deuxième groupe. كما كنشوفوا on peut diviser le verbe، يمكن نقسموه en deux parties جوج ديال الأجزاء. الجزء الأول اللي مكتوب بالأزرق والجزء الثاني اللي مكتوب بالأحمر. إلا تذكرتوا معايا شنو سمينا الجزء الأول؟ إذا سميناه لو راديكال. تري بيان. وهذيك اي ار شفنا او ار شنو سميناها؟ دونك هي نفس التسميه اللي غادي نعطيو الاي ار. دونك سي لا تيرمينيزون دو l'infinitif. Très bien, c'est la terminaison de l'infinitif des verbes du deuxième groupe. Les verbes du deuxième groupe. Donc, on a le radical, يعني الحروف الأساسية اللي ما غاديش نبدلوها. شنو اللي غادي نبدلو؟ غادي نحيدو اي ار. وشنو غادي نديرو؟ إذا احنا شفنا على أن fin هي le radical. اي ار c'est la terminaison de l'infinitif. احنا شفناها. إذا قاعدة le radical شنو غادي نزيدوها؟ la terminaison du présent des verbes du deuxième groupe. Les verbes du deuxième groupe, la terminaison ديالهم في البريزون ماشي في شي طون اخر، في البريزون. اذا غنتعرفوا على هاد لي تيرمينيزون، على هاد الحروف اللي غادي نعوضوا بهم، نحطوهم في المكان ديال او ار لان حيدنا او ار. اذا درنا العمليه الاولى. شنو هي العمليه الاولى؟ هو حيدنا اي ار، حيدنا لا تيرمينيزون ديال لانفينيتيف ديال الفعل ما مصرفش. اذا ملي غادي نصرفوه خصنا نزيدوا له واحد لي تيرمينيزون جداد. اذا شنو هما لي تيرمينيزون؟ شنو هما اللي غادي نزيدو؟ اذا عندنا لو راديكال هو داك اف اي ان. اذا شنو هما لي تيرمينيزون ديال الدوزيام جروب؟ هما اي اس اي تي اي سون اي 2 اس او ان اس اي 2 اس او زد اي 2 اس او ان تي اي سون اي سي اي س. دونك هذه هي لا تيرمينيزون ديال الدوزيام جروب. اذا بدلا تماما على لا تيرمينيزون ديال البروميير جروب. البروميير جروب شفنا عندهم او اس او ان اس او زد او ان تي، بينما لي فيرب ديال الدوزيام جروب عندهم اي اس اي تي وعندهم اي 2 اس. هذا هو اللي كيميز لي فيرب ديال الدوزيام جروب، هي داك اي 2 اس اللي راني كاتب لكم تما بالاسود باش كنعرفوا. لان الا خدينا مثلا لو فيرب تونيغ ما يمكنناش نديروا له نو تونيسون، لا، لانه فيرب ديال التروازيام جروب ما خضعش لهذه القاعده، خرج من المجموعه ديال الدوزيام جروب ومشى للتروازيام جروب. اذا ما بقاش في المجموعه الثانيه لانه ما كتطبقش عليه هذه القاعده. اذا اللي كيميز الافعال ديال الدوزيام جروب، لي فيرب ديال الدوزيام جروب، لو كاركتيرستيك ديال الدوزيام جروب هي داك اي 2 اس. اذا ملي كناخذوا لي برونون بيرسونيل اللي هما جو تو il nous vous il ou elle، اذا كنزيدوا لهم لو راديكال وكنزيدوا لهم لا تيرمينيزون. اذا شنو كيولي عندنا؟ حنا خدينا لو فيرب فينير، جو فيني باي اس، tu finis باي اس، il finit باي تي، nous finissons، vous finissez، ils finissent. اذا جميع الافعال ديال الدوزيام جروب كتطبق عليهم هذه القاعده. كنخليو لو راديكال، كنحيدو اي ار، كيبقى لنا لو راديكال. كيفاش كنحصلوا على لو راديكال؟ هي كنحيدو داك اي ار كما ما في البروميير جروب حيدنا او ار، الدوزيام جروب كنحيدو اي ار، كيبقى لنا لو راديكال. جو كنزيدو لها اي اس، tu كنزيدو لها اي اس، il ou elle كنزيدو لها اي تي، نو كنزيدو لها اي 2 اس او ان اس.
ou bien ils sont. Vous, كنديروا لها I2S EZ أو لا IC. Troisième groupe I2S ENT أو لا IS. كنتمنى أنكم تكونوا فهمتوا الشرح. الآن غادي نمروا les exercices. Le premier exercice relie par une flèche. Relie par une flèche. إذا هذه القضية ديال هذه الجملة هذا السؤال حنا كنكرروه دائما باش تذكروا باش نعرفوا شنو هي relie. relie هي الصيل. une flèche هي السهم. إذا à droite, plutôt à gauche, on a les pronoms personnels. À droite, on a le verbe finir conjugué au présent de l'indicatif. شنو غيبقى لنا خصنا نربطو بالسهم. إذا deuxième exercice. إذا عندنا la phrase فيها un verbe conjugué au présent, un verbe ديال deuxième groupe conjugué au présent. شنو خصنا نديرو؟ نزيدو les pronoms personnels. Écris le pronom personnel qui convient. إذا في داك لي بوينتي غتكتب le pronom personnel qui convient. غتكتب je, tu, il, nous, vous, là. Troisième exercice. عندنا le pronom personnel, عندنا le radical. خصنا نزيدو la terminaison pour ces phrases. إذا خذوا الوقت ديالكم، خذوا الدفاتر ديالكم. من الأحسن أنكم ديروا التمارين كتابية أحسن ما ديروها شفويا. كنفضل أنكم ديروها كتابيا. خذوا الدفتر ديالكم باش تبقى لكم حتى المراجعة يجيكم سهل. إذا خذوا التمارين الدفاتر ديالكم، كتبوا، وقفوا الفيديو، منين تساليو ندوزو لا كوريكسيون. Maintenant on passe à la correction. Premier exercice. Donc je شنو كيمشي مع je es. إذا عندنا دو بوسيبيليتي، جوج ديال الاحتمالات، إما الأولى أو لا الثالثة اللي بغينا. إما نديروها المهم اللي عندها es. je finis. tu finis ب es. إذا إما نديروها بحال جو أو لا نديرو لها الثالثة. المهم خصها يكون عندها es à la fin. il finit. هادي ميمكنش يكون عندها جوج ديال الاختيارات، عندها it à la fin. nous finissons. vous finissez. il, elle finissent. Deuxième exercice. Il ou bien elle franchit la ligne d'arrivée. Le verbe franchir, donc conjugué au présent de l'indicatif, il prend it. عنده it. Donc شنو هو البرونون بيرسونيل اللي كيجي عنده it؟ إما il ديال singulier masculin ولا elle troisième personne du singulier féminin. Donc إما il ou bien elle. Vous agrandissez votre maison. Vous agrandissez votre maison. Donc عندنا تما هي IC à la fin, c'est le verbe agrandir. إلا حيدنا داك IC غادي نديرو له IR كيولي le verbe agrandir. C'est un verbe du deuxième groupe. عنده IC I2S EZ donc كيمشي معاها vous. Troisième phrase. Nous salissons le tapis avec nos chaussures. Nous salissons. علاش درنا نو؟ لأن عندنا I2S ONS. عندنا réussissent leur examen. إما il ou bien elle. Troisième personne du pluriel. علاش درنا troisième personne du pluriel؟ لأن عندنا في la fin ديال الverbe réussir تما عندنا réussissent I2S ENT. Réussir c'est un verbe du deuxième groupe. Je ou bien tu garantis le fonctionnement de ce téléphone. De ce téléphone. عندنا garantie. عنده IS à la fin. شكون اللي كيدير عنده IS؟ إذا شنو البرونون اللي كياخذ IS؟ عندنا جوج ديال لي برونون. Premier ou deuxième personne du singulier. Je ou tu. Je ou tu. يمكن لك تختار اللي بغيتي في هذه الجمله لان ما عندناش شي ديتيرمينون بوسيسيف ولا اللي كيحدد لنا واش جو ولا tu. المهم حنا نديرو اللي درتيها صحيحه. درتي جو صحيحه، درتي tu صحيحه. Troisième exercice غادي نضيفو لي تيرمينازون. عندنا نو خصنا نزيدو ils. Vous issez. Troisième personne du pluriel I2S ENT. Is. عندنا troisième personne du singulier il غنزيدو لها it. Tu غنزيدو لها is. Je première personne du singulier غنديرو لها is. إذا شكرا على الانتباه ديالكم. كنتمنى أنكم تكونوا استفدتوا، وما تنساوش إلا عجبكم الفيديو وعجبتكم القناة أنكم تشتركوا وتبديو الإعجاب ديالكم. وإلى فيديو قادم إن شاء الله.